ردي البال، نهار ديري الولاد راهم يشوفوك كتر ما كيسمعوك. كانت جدتي الله يرحمها ديما كتقول لي هاد الوصيه. من بعدها كتزيد تحكي لي حكايه. كان واحد الراجل طبعو غريب بين الجيران، كل ما شرب كاس تاع الماء يرمي بالكاس على الارض حتى يتشت دجاجو. ولدو الصغير ديما جنبو مرافقو، حاضي بعينيه وبسكات موافقو. كيشوف الاب يهرس كيقول هادي عاده. واحد النهار دخل الاب للدار، شاف الولد شرب كاس الحليب وبحال بهدان رمى بالكاس على الارض والجاج في كل قنطار. الاب غضب وسعر وقال علاش هرستي الكاس؟ الولد ضحك وقال درت بحالك بابا. سكت الاب وتجمد وفهم باللي ولدو مرايه، تعلم من افعاله بلا لوحه بلا قرايه. كنت نضحك على جدتي ونقول لها ديما تحكي لي نفس الحكايه. هي كانت كتجاوبني بثبات وتقول لي بغيتك تحفظيها مزيان قبل ما يفوت الفوت وتولي ذكريات. دابا انا عشت نفس الحكايه بالتمام، غارقه في التليفون بين الضحك والهضره والكلام. المكالمه طولات، صوتي في البيت عمر المكان، في عالمي سرحت وفي بالي تماديت. ولدي كان حدايا كيحاول يهضر معايا وانا عطيته بالظهر وزديت ودني على الغايه. كنقول ليه اسكت شويه خليني نكمل كلامي، وانا بلا ما نحس زرعت فيه سم البليه. سكت ولدي ومشى، هز تليفون ولعبه بين يديه، دار في ودني وبدا يهضر وبلغوات وبكل جهد فيه. جا حتى لحدايا بدا يضرب بيديه ورجليه. قطعت المكالمه، هضرت معاه وما سمعنيش، بحال الا صوتي ما وصلش ليه. تقن الدور وكمل فيه وانا حيره غير كنتفرج فيه. شويه طاح على الارض، غمض عيني ولدي، لا هضره لا نفس فيه. جريت جبت الماء ورشيتو بيه على وجهه، طبطبت عليه ولكن لا حركه لا سكون. بديت نغوت ما عرفت ما ندير ليه. شويه حسيت بيه كيبتسم، ها هو حل عيني. تجمدت في بلاصتي مصدومه فيه. لساني تقال عليا والكاب يخوو بيا. وقف وضحك وقال لي مره اخرى ما تخليش التليفون ينسيك باللي عندك ولدك محتاج ليك. من بعد الخلعه اللي عيشني والدرس اللي عطاني وليت ندخل لداري نطفي تليفوني وفي ساكي نديرو فيه. ولا وقتي وعقلي كله ليه، حيت هو امانه عندي وخاصني نوصلو فين ربي بغاليه. وانتي الا حسيتي بالتليفون سرقك من ولادك انضمي لينا وضغطي على زر الاشتراك وشاركي القصه مع كل ام محتاجه تسمعها. وشكرا.